اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في هذا النهار هذا. عرفت راسي غبرت عليكم، وشكرا للناس اللي كيسولوا عليا. ما بغيتش نطول في الترحيب هنايا. غنرحب بكم في فيديو اخر ان شاء الله وناخذ وقتي. كنشكركم كاملين كاملين كاملين. هنا غادي نقول لكم ملي واحد السيده كتقول استحمرت المغاربه كاملين وضحكت عليكم، وعلاش ما نستحمرش. هذا يعني كدوي على واحد الحمار حاشاكم. ملي كتقولي استحمرت الشعب المغربي، استحمرت المغاربه، اش كتقولي في هاد اللقطه هادي؟ كتقولي استحمرتي سيدنا الله يطول في عمره والله يخليه لينا والله يعطي صحيحته. استحمرتي القضاة، استحمرتي المحاميين، استحمرتي الطبة، استحمرتي الدراك الملكي اللي عندنا موجود في بلادنا وكيقوموا بواحد الخدمة اللي اش غادي نقول لكم. تبارك الله عليهم، تبارك الله عليهم وتبارك الله عليهم. شابو شابو شابو. علاش غنقول لكم شابو؟ حيت في بلادنا هما اللي لقاو لنا الناس هنا في فرنسا فاش كانوا كيديروا هذاك داكشي ديال اش غادي نقول لكم، داكشي ديال الجهاد، وداكشي ديال لي بومب، وداكشي ديال لا اله الا الله وصافي. بلا ما ندخل في التفاصيل، ما بغيتش ندوي على هادشي. شكون اللي لقاهم؟ شكون اللي قال لفرنسا اتونسيون راه غتكون عندكم هنا في فرنسا، في باريس، في المترو هنا في بلجيكا هنا شكون اللي قال لفرنسا اتونسيون؟ من طبيعه الحال بلادنا المغرب الزوين، المغرب العزيز ديالنا، هو اللي خدمته قبل فرنسا وقال لنا اتونسيون راه ها شنو غادي يوقع وها شنو غادي يوقع وها شنو غادي يوقع. فهنا كنشوفوا باللي خصنا واحد الضجه على هاد الانسانه هادي اللي كتقول بكلامها وبالدليل. اتونسيون ما كنهضرش على هكاك، عندنا الدليل في يدينا باللي استحمرات المغاربه والشعب المغربي وما بقى غير. علاش ما تستحمرش هاد حاشاكم اخوتي خواتاتي هاد الحمار هذا، هاد الحمار هذا. فهنا كيبقى واحد علامه استفهام، واحد البوين دانتروغاسيون. هاد السيده هادي علاش ما ندويوش عليها؟ علاش ما نردوش هاد اللقطه هادي رأي العام؟ علاش ملي كانت ندى، اللي كتعرفوا نتوما ندى مرات نزار، قالت كنا كنستحمروا المغاربه، كنا كنضحكوا على المغاربه، كنا كنكذبوا على المغاربه، دارت عليها الضجه وكانوا ضدها جمعيات، كانوا ضدها هنا جمعيات، وكانوا اش غادي نقول لكم الصحافه كانوا تهمايا واحد مورا الاخر كيصور وكيبغي يعرف الحقيقه ديال هاد السيده هادي اللي هي ندى ونزار. هنا اليوم كنشوفوا باللي خط البدويه اللي حنايا كنلقبوها بواحد اللقب، فعلا كنلقبوها بواحد اللقب. علاش؟ حيت ولات فخوره براسها باللي ولات انسانه كتضرب القنوات، واللي هي اش غادي نقول لكم ضربت القناه ديال الايمان. اللي حنا كاملين عارفين فوزيه حلت واحد القناه على وديت المشكله اللي طاحت فيها ايمان، وديك القناه راه فوزيه ما كتسناش منها ميمي. فوزيه اللي واحد انسانه كنعرفوها لاباس عليها بخيرها بمالها الله يزيدها، واللي هاد القناه هذه قالت لك ايمان، خليتها الايمان ملي غتوصل لاج اللي غتقدر تدخل المواقع التواصل
هذه القناه ديالها باش تخدم بها. واللي هي هاد السيده هذه اللي هي طوز المتشرده اللي بغيتو تسميوها سميوها، قطعه الارزاق لهاد البنيته هذه. وحنا عارفه هاد البنيته هذه اش من مشكله كان عندها وداك الشيء. المهم اش غادي نقول لكم، هاد السيده هذه حنا ما متفقنش معاها باش تقطع الارزاق ديال هاد البنيته هذه، وما غاديش نسكتوا على هاد السيده هذه اللي كتقول لك بنسالها وباش غادي نقول لكم بنسالها وبالفيديو باللي استحمرات المغاربه واستحمرات الشعب المغربي وكذبات عليهم. وعلاش ما غتكذبش على هذا الحمار هذا؟ حنا هنايا ما غاداش نتفقوا معاك، حيت الشعب المغربي ذكي، الشعب المغربي بها انت كتعيشين، بها كتربحي من ديك القناه ديالك واحد الطريف ديال الخبز، بها كتدخلي واحد المصروف في داك الادسنس. خاصك تكوني فخوره بهذا الشعب المغربي باللي انتي قادره تاكلي منه واحد الطرف ديال الخبز وتقولي الحمد لله. وانتي عارفه راسك ما عندك لا ولدك حداك، ما عندك لا بنتك حداك، ما عندك لا بنتك اللي في طنجه، ما عندك حتى شي واحد. يعني انتي قاعده بوحدك خدامه في قناتك باش تاكلي منه واحد المصروف كما اي يوتيوبرز. اوكي، ولكن هنا واحد لو بوين دانتروغاسيون، واحد العلامه استفهام باش تقولي استحمرتي المغاربه والمغاربه اللي معيشينك والمغاربه اللي كيعطوك السوبر شات والمغاربه اللي واقفين معاك في القناه ديالك. هنا غادي نقول لك خط احمر، هنا ديباسيتي لي ليميت ديالك. سمعتيني؟ هنا ديباسيتي لي ليميت ديالك، هنا غنقولوا ستوب. سمعتيني؟ الشعب ديالنا ذكي، الشعب ديالنا ما كاينش بحالو، الشعب المغربي ما كاينش بحالو في العالم. علاش الشعب المغربي بالضبط؟ انا غنقول لك، حيت حنايا اش كيقولوا علينا نصارى. انا كنقول لك نصارى كيقول لك ملي كنجيو المغرب كتحط 10 د اليدين كيزيدوا النمره 11، كتحط 5 د اليدين في الماكله كتحط النمره 6. فهمتيني؟ كيقول لك الشعب المغربي اكويان، الشعب المغربي اش غادي نقول لك، فيهم الصواب وكيرحبوا بالناس واحد الترحيبه اللي اسمحوا لي اللي عمرهم ما شافوها في العالم. حلي ودنك، في العالم. سمعتيني؟ الشعب المغربي الا كان عنده خبزه كيقسمها على 4 ولا 5 وما يخليش واحد كيشوف فيه وما عنده ما ياكل. الشعب المغربي يهزك باللي عنده ويقسمها معاك، وبالصرف ويقسمها معاك، وبأي حاجة. المهم سمعتيني؟ الشعب المغربي إنسان طيب وقلبه بيض. وش غادي نقول لك، والشعب المغربي ديالنا معروفين باللي تيصدقوا وتيزقيو اش غادي نقول لك. ونهار الجمعه تيخرجوا قصريه ديال الطعام، ونهار الجمعه تيخرجوا غير حدا الجامع وتيصرفوا وتيعطيو لديك المساكين. سمعتيني؟ هذا هو الشعب المغربي. وزيد ولا نسيت شي حاجه. سمعتيني؟ الشعب المغربي كيكونوا دار وحده من العجوزه حتى لولادها وعيالاتهم ولادها، وهذا الشيء كامل كيتجمع في دار وحده. كتكون عندها مثلا 3 الدراري كتجوجهم وكيبقاو في دار وحده وكيتلموا وكيتجمعوا. هذا هو الشعب المغربي. يعني العائله يد في يد، وحتى حاجه ما تزقل، حتى حاجه ما تخرج للبراني. يعني وسخهم حتى ما وسخهم، فهمي راسك انت.
الوسخ اللي خرجتي برا، والوسخ اللي كتبغي تبيني، والوسخ ديال عائلتك. العائله المغربيه كيساندوا بعضياتهم، كيديروا يد في يد، وكيتجمعوا وكيتلموا. هذا هو الشعب المغربي. سمعتيني؟ الشعب المغربي ما كيبغيوش العائلات النقايه، ما كيبغيوش العائلات النقايه. سطروا على هادي عافاكم. كندوي على العائلات النقايه. ما كيبغيوش الشوهه، ما كيبغيوش اش غادي نقول لك، شي حاجه اللي هي خايبه بلا ما نقول كلمه. سمعتيني؟ هذا هو الشعب المغربي. سمعتيني؟ اما الشعب المغربي كنعم الشعب المغربي نقي الزوين، كيقري ولادهم. سمعتيني؟ ومنهم كيخرجوا قضاة كما قلت، منهم كيخرجوا هذا البوليس، منهم كيخرجوا دكاتره. وكنشكرهم من هاد القناه متواضعه، كنشكرهم. سمعتوني؟ حيت انا دزت من هاد المرحله هادي ديال السبيطار، وبلا ما نرجع للور القصه، والاخوان راهم كيعرفوا. فهنا وما غنطولش في هاد لا فيديو هادي، هنا غنقول لك ستوب. سمعتيني؟ غنقول لك ستوب. سمعتيني؟ انا غرباويه حره ندمت على النهار اللي جيتي عندي، والاخوان عارفين. وانا ما عيطتش ليك، ما قلتش لك اجي عندي في درب ديال الساعه. جيتي عندي توصلي عندي، كو كاع ما جيتي عندي. لحقاش اليوم ما بقيناش قادين نخرجوا القناه. مرضتي منظارات، دمرتيه في حياته، وهو كيعاود داكشي عند الاخوان في اللايفات. انا غبرت عليكم الاخوان، راني مريضه من راسي. ما عرفناش هاد السيده اشنو دارت لينا، ما عرفناش بالضبط. المهم هنا غادي نقول لك ستوب. استحمرتي المغاربه، استحمرتي الشعب المغربي، وما غاديش نسكتوا لك، وغادا نديروا لك واحد الضجه اللي غتندمي على الناس اللي دمرتيهم، وعلى الناس اللي كذبتي عليهم كما انايا. اوكي؟ كما انا كذبتي عليا في بزاف ديال الحوايج، باللي غادي نقول لك داكشي راه كان شاهد في عندك، باللي ما مهم بلا تفاصيل. اخوانا راهم عارفين. هنا عرفت كذابه، وكنشكر فوزيه اللي قالت الحقيقه باللي داكشي اللي قلتيه غير كذبتي عليا، باللي فعلا كنت قلت لك راني عارضاك غتمشيو تاكلوا الشوا اولا الحوت في المهديه. المهم بلا ما ندخل في التفاصيل. هنا غتقولي انت مغلغله عليا، هادشي علاش درتي هاد لا فيديو. ممكن ما نقولش لك لا، حيت كذبتي عليا في شي حوايج اللي انتي المتشرده. داكشي اللي كذبتي عليا راني ما مسامحاش ليك، كوني مأكده. علاش؟ في ديك اللحظه اللي كنت مدمره وخايفه من شنو غيجرى الوالد ديالي كان كوما، وكذبتي عليا ودمرتيني. ملي كذبتي عليا راه ضريتيني ماشي دمرتيني. ولكن ما غاديش نسكت لك، وما غنسكتش لك على هذا الشيء اللي قلتي. استحمرت المغاربه. فهنا عافاكم خواتاتي، ما تسكتوش على هذه اللحظه هذه. اصحاب القنوات غرباويه حره كتقول لكم عافاكم. هاد السيده راها لا يعقل على الخرجات اللي كانت كتخرج وكتعاير لينا والدينا. وكنشكركم بزاف اصحاب قنوات. وش غادي نقول لكم؟ ما تسكتوش على هاد القضيه هذه، وغادي نسميكم واحد بواحد. ما تسكتوش على هاد القضيه. منظرات، القصح، عبدو السلاوي،
ام كوثر، اش غادي نقول لكم؟ ياسين قنيطري، ما بغيت ننسى حتى شي واحد، ما بغيت ننسى حتى شي واحد. الحموشيه، مهم كنتمنى ما نساتي شي واحد. ما تسكتوش على هاد اللحظه هادي اللي قلت لكم في هاد الفيديو هادي. كنشكركم بزاف. ما نساش مول الماسك، مولات الماسك، ماما فوفو. المهم كنتمنى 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 ما نساتش شي واحد. شكرا لكم وبسلام عليكم.